السلام عليكم ورحمة الله. لا سيونس 11 من برنامج تعلم كاتيا. ان شاء الله في هاد لا سيونس غنحاولوا نرسموا هاد لابيس. نمشيو لكاتيا، ديماغي كونسيبسيون ميكانيك باغ ديزاين. نمشيو نحاولوا اولا غادي نصايبوا هاد السيلندر هو الاول، هذا الديامتر مع الديامتر. عندنا باش نعرفوا الديامتر شحال فيه، عندنا 50 الديامتر كبير 50 والصغير عندنا فيه 30. والاكستريزيون شحال خارج هي هاد 150 هنا. شو هاد البلان نديرو اسكيس، نديرو الاولى نديرو فيها ديامتر 50، الثانية نديرو فيها 30. سي بون. دابا انا صايبت هادي وصايبت هادي، السونتر ديالهم بشحال يكون بعيد من هاد البلان؟ يكون بعيد ب100. يعني هاد السونتر يكون بعيد ب100. علاش تسيليكسيونهم بجوج؟ طلع ليا بالخطر حيتاش ديجا هاد لي سيركل دايرهم انا كوانسيدو مع بعضياتهم. سي بون، غنخرجهم قلنا ب150. نخرج من ليسكيس، ندير اكستريزيون، غادي ندير اكستريزيون سيميتريك، وفي عود ما ندير 150 غادي ندير غير 75. انا عندي لا بيس ديالي. دابا انا غادي نمشي نقاد هاد السيلندر الاخر هذا، عندي فيه داك السيلندر عندي فيه 50 حتى هو بحالو، 50 في 30 نفس الديامتر بحال داك السيلندر الاخر. نمشي لهاد البلان انا دابا، غادي ندير 50 في 30، ندير مع هاد البوان يجي يكون كوانسيدون مع تيطلع ليا داك السين ديال الكونسيدونس. 50 30. سي بون، نخرج من ليسكيس وندير اكستريسيون، ندير انفيرس الديريكسيون باش تمشي ليا الجهه الاخرى. ولا في عود ما ندير لونغو غندير جيسكا سويفون، باش اون فوا جيسكا سويفون يعني اون فوا كيلقى ان ماتير كيدخل فيها وتيحبس. الماتير الاولى اللي تيلقى قدامه تيدخل فيها وتيحبس. ابيرسي اوكي. شفتو؟ غير هو من بعد كنحاول ندير واحد البوش هنايا على قد هاد السيركل. دابا ولا نديروها دابا نيت. شوف فوق هادي نديرو اسكيس باش نخويو الماتير، ندير واحد الدائرة، سيليكسيوني هادي، كونترول هادي،
هاد الكونترانت كوانسيدونس و كونسونتريسيتي نديرو واش نزيدو فيها على 75 حتى تخرج لينا سي بون. دابا لا بيس خوات الا درنا فيد كوب يعني واحد سيكسيون ديناميك هنا ودرنا اختارينا البلان بدلنا سي بون. شوف كيفاش عطاتنا هنا سي بون. نمشيو نكملو لا بيس ديالنا. دابا قادينا الديامتر هذا. نمشيو دابا باش نقادو هاد لي فورم جوج هادي لي زاد غادي نقادو غير وحده ونديرو ليها السيميتري ديالها بارابور لهاد البلان اللي هنا حطينا هادي يعني نقادو غير وحده. ديجا عندنا باش نرسمو وحده باش نعرفوها فين البوزيسيون ديالها. حنا دابا كنرسمو فهاد شنو غنديرو باش نرسمو واحد الوحده هنا عندنا بعيده من هاد الجهه ب20. شنو غادي نديرو غادي نكريو واحد البلون هنا باش هو اللي غادي نرسمو فوق داكوغ اباز لهاد السيرفاس هادي يعني السيرفاس نستعملوها كوم ان سيرفاس دو باز باش كريو واحد البلون اللي بعيد عليه ب20. نمشيو هنا لا بيس نجيو هنا ونقولوا ليه بغينا هادي نديرو عليها واحد البلون شي عطانا بلون هنا 20 ولكن نديرو انفيرسيون ديكسيون باش تعطينا بالجهه الاخرى. اوكي سي بون. دابا على هادي غادي نرسمو على داك البلون غادي نرسمو غادي نديرو مشينا كليكين على البلون نمشيو نديرو اسكيز سونطرو عندنا لا بيس هنا كنبدل بالنورمال كيف ما بغيت من الجهه الاخرى ولا من الجهه الاخرى سي بون. دابا عندي مزيان. دابا 20 ديجا حيدتها مع انا دابا تنرسم هنا ترسم فوق هاد البلون غادي نصايبو هاد لافورم بحال هكا. شنو غادي نديرو غادي نعدي هنا واحد لاكس نحاول نصايب هو الاول هو اللي غادي ندير عليه كلشي هاد لاكس هذا باش يتحطكم اكس دو ريفيرونس. نحط واحد لاكس من هنا يكون دايز من السونتر نحطو هكذا نحط واحد لاكس اخر سيبو غنقول ليه هاد البوان بلاتي هاد لاكس نزلو بحال هكا بغيت نقول ليه هاد لاكس وهاد بغيت نقول ليه هاد البوان وهاد الدائره يكون عندهم نفس كونسونطريسيتي كيدوز من السونتر اوتوماتيكمون سي بون. دابا نحيد هاد لونغل اللي عندي اللي هي 24 نو 42 سمحوليا هادي هاد الكونترانت نولي بيناتهم 42 سي بون. دابا رسم هاد لافورم هادي عندي هنايا واحد الدائرة الار ديالها الار ديالها 8 هادي
نحيد الدائرة هادي الإر ديالها 8 نقادها، ندير واحد الدائرة، ندير إر ديالها 8، يعني الديامتر ديالها 16. سي بون. غادي نجي ندير واحد اللين يكون طونجونت على هادي، يكون طونجونت على هادي، مازال نحيد هاد 100، يعني من هاد السونتر لهاد السونتر ديال الدائرة يكون عندي 100، من هاد السونتر لهاد السونتر يكون عندي 100. سي بون. دابا ندير هاد اللين يكون عندي طونجونت لهاد الدائرة هنا ولهاد الدائرة هنايا، اللين الأول نسد الدائرة بعد الأولى، قبل اللين نقاد الدائرة، تعطينا داك السين ديال الكونسيدونس، ونسيليكسيون ندير هكدا، ندير بيناتهم واحد الكونطرانت، ديجا عندي كونسيدونس، ندير كونسونطراسي حتى هي، ندير اللين الأول يعطيني هنايا كوانسيدونس بيناتهم، ونحطو ثاني كوانسيدونس فوق هذا، ندير اللين الثاني، ندير هذا بحال هكا، نجي الأول على هاد الدائرة الكبيرة كونترول بيناتهم طونجونس ديجا عندي صافي، ندير هنايا هذا وهذا طونجونس، سي بون. هذا كونطرانت بيناتهم طونجونس، هذا وهذا ديجا تكون عندي واقيلا طونجونس ديجا عندي، سي بون. دابا غادي نصوب نحيد هاد لي بارتي اللي ما عندي بهم، اللي ما نكونش محتاجهم، كنمشي لهاد هنا فين كاين لي فاسا مع هاد الغيليميطاسيون اللي كيمشي هاد لي فاسا هذا شكل كوما، نمشي سمحوا لي غادي نمسح هاد البارتية، كليك على لي فاسا، نحيد هاد البارتية ونحيد هاد البارتي، سمحوا لي كيتحيد معاه حتى هاد البارتي، نحيد هاد البارتي حتى هي. سمحوا لي هنا فاش درت طونجونت للدائرة مدارش الدائرة الأولى، ندير بعدا هداك طونجونس، غادا ندير الكوانسيدونس ما بين هادي وهادي، حيتاش قبيلة فاش لقيت درت طونجونس مدارش ليا مع الدائرة وإنما دار ليا مع هاد الدائرة، نختار هاد لين طونجونس هكدا، نحيد اللين ديالي الدائرة كونطرول مع الدائرة طونجونس بيناتهم، هاد الدائرة مع هاد اللين طونجونس بيناتهم، هاد الدائرة مع هذا طونجونس بيناتهم، هذا مع هذا طونجونس بيناتهم، اوكي سي بون. دابا هادي مع هاد الدائرة يكونو كوانسيدون عندهم نفس كونسونطريسيتي،
سي بون. دابا ناخد لي فاسور، شتي دابا حيدلي غير هاديك لابارتي. سي بون. مازال نحيد هاد لابارتي تا هي، نعاود ناخد لي فاسور نحيد هاد لابارتي، نمشي نرجع نشوف شنو عندي تاني. عندي هادي على شكل بحال الغينيغ، هي نرسمها. عندي الار ديالها 3.5 وماشية ب50، وخادا نفس السونتر ديال الدائرة، خادا نفس السونتر ديال الدائرة الآخر. قلنا باش كنصايبو هاديك الغينيغ عندي هاد الشكل هذا، هاد النوع ديال هاد اللوتي. غادي نمشي نكليكي على نفس السونتر ديال الدائرة ونمشي بحال هكدا. انا كنخدم بالغاية، وقلنا شحال الغاية ديالي اللي نخدمو به، غير 3.5. 3.5 سي بون. وبشحال 50 قلنا، 50 ما بين هاد السونتر لهاد السونتر. ناخدو من هاد السونتر لهاد السونتر قلنا 50. سي بون. عندي لا فورم ديالي كيف ما بغيت. دابا ندير ليه ليكستريزيون بشحال، ب10. خرج من هنا، ندير ليه ليكستريزيون، عندي نفس الديريكسيون، ناخد ب10. سي بون. دابا غادي ندير شنو مازال عندي. دابا عندي كلشي مزيان. غادي نقاد ندير السيمتري ديالها، هاد الجهة الاخرى هادي ندير السيمتري ديالها. غادي نقول ليه كنمشي لهاد لاغ، هاد الفونيق هنا، كنمشي لاخر اوبيراسيون درت ليا ليكستريزيون، كليكي عليها كاملة وكنقول ليه بغيت السيمتري ديالها. السيمتري فين كنلقاه هو هاد لوتي هذا، سيمتري. إليمون دو سيمتري هو هاد ليكستريزيون. اوبجي إليمون دو سيمتري، سمحولي، إليمون دو سيمتري هو هاد البلون هذا اللي عندي في النص، هاد البلون اللي هو إكغيك زد، هاد البلون. سي بون. اوكي. سي بون. نقادو شنو باقي لينا، نقادو هاد لي فورم اللي عندنا، حتى هو نبقى نخدمو غير وحده ونديرو ليها سيمتري. عندنا البلون كاين هنا، اذا غادي نخدمو هنا، نخدمو واحد البلون، كريو واحد البلون هنا. كريو واحد البلون هنا. قلنا عندنا البلون هنا، وعندنا هادي فيها 70 كاملة، اذا غادي نكريو واحد البلون هنا اللي بعيد على البلون ب35. سي بون. كريو واحد البلون، ناخدو هاد البلون هذا نكريو عليه بلون اخر 35 ونرسمو عليه هو. نمشيو ليسكيس، كونسونطرو عندي لا بيس، نحاولو نرسمو هاد لا فورم هادي.
فيها 25. هنا عندنا فيها 22.9. ناخدو حنا 23. ناخدو بعدا نرسمو هاد الدائرة. الريون ديالها الديامتر ديالها 25 وبعيدة ب23. هنا عندنا 25 الديامتر ديالها وبعيدة هنايا ب23. هنا 25 وبعيدة 23. ناخدو دو لين هادو مع هادي يكونو طونجونس. سمحوا ليا خدمو بالريكتونغل من الأحسن. شنو ندير نقول هذا مع هذا يكونوا طونجونت. هذا مع هذا الدائرة حتى هو يكون طونجونس. هاد البوان على هاد الدائرة يعني يقدر كل واحد وكيفاش يخدمها. هادي مع هادي يكونوا كوانسيدونس. سي بون. دابا نمشي لهاد هذا مع هذا مع هاد اللين كونترول يكونوا كوانسيدونس. سي بون. نمشي لهاد ليفاسور هاد لابارتي ما عندي ما ندير بها. هاد لابارتي ما عندي ما ندير بها. نمشي ناخد دائرة نمشي فوق هاد السونتر ديالها الأول باش ياخد الكوانسيدونس. نمشي نشوف شحال فيها الدائرة الصغيرة الديامتر ديالها فيها 18. سي بون. وندير اكستريزيون انفيرسي ديريكسيون. ما نديرش لونغو غندير جيسكا سويف ابورسي. سي بون. نشد هادي كاملة ندير اخر اكستريزيون درت ندير ليها هاد لوتي سيميتري بارابور لهاد البلون هذا. اوكي سي بون. ها هي تكريات ليا بالجهة الاخرى. دابا مازال عندي هاد لابيس للفوق هاد البارتي للفوق مفيهاش بزاف هادي ساهلة. غادي نديرو فيها غير بعيدة على السونتر 35. بعيدة على السونتر 35 يعني على هاد البلون كري واحد البلون 35. الديامتر الكبير فيه 20 هو هذا والديامتر الصغير فيه 10 اللي هو هذا. كريو بلون بعدا هنا فيه 35. فيه عطاني اوتوماتيك 35. 35 هنا هي هادي. نديرو رقم واحد الدائرة اللي تجي هنا في السونتر فيها 20 والديامتر الصغير 10.
فوق هاد البلان غادي نديسيني نسونطري عندي لا بياس هنا. هنا 20 وتصير 10. بقى عندي دابا السونتر بارابور هنايا، ندور لا بياس خلينا ناخدها هنا، يعني غادي يكون بعيد هنا، غيكون بعيد ب35. حنا هنا ديجا عندنا، دابا باقي عندنا من هنا لهنا. ديجا عندي دابا البوزيسيون بالنسبة يعني من هنا لهنا خصو يجي عندي فهاد لا، يعني السونتر مع السونتر يجيو كوانسيدو. السونتر مع السونتر ديال هادي يجيو كوانسيدو. سي بون. خرج من الاتيلي. خرج الكوانسيدون ديجا عندي. دابا بقى ليا المسافة، نحاول دابا نلقى مسافة من هنا لهنا، يعني من هنا لهنا شحال، من هنا نرجع البلان اللي عندي من هنا لهنا، كونترول هاد المسافة 100. علاش 100؟ هي نفسها هاد المسافة. سي بون. نخرج من الاتيلي، اكستريزيون انفيرسي ديريكسيون لتحت، ندير جيسكا سويفون، جيسكو سويفون ابيرسي. سي بون، عندي لا بياس دابا، كملت لا بياس. سي بون، عندي دابا كلشي مزيان. باقي لي دابا هاد لي غايون، هاد الكونجي هنايا عندي، هنايا هاد لا بياس، هاد لونغول هنايا مهرسة شحال، اللي هو ار جوج. نحاول نهرس كلشي بار جوج. سي بون. عندي هادي هنايا، نحاول نكليكي على السيرفاس كاملة باش اي غايون تلقاه سيرتو بجوج، ولا نكليكي على كل اغي بوحدة. كليكي على هادي، كونترول هاد لاغي، هاد لاغي حتى هي كونترول، هاد لاغي حتى هي كونترول، وندير كونجي في جوج. جوج ابيرسي. سي بون، هادي تقادات. ندير هادو، هاد لاغي حتى هي، وندير فيها كونجي في جوج. سي بون. شنو مازال عندي؟ مازال عندي هادو حتى هما نقاد. عندي هادي كونترول، هادي كونترول، هادي كونترول، هادي
كونترول هادي اي كونترول هادي كونجي هنا جوج ديجا عندي ابيرسي سي بون. دابا عندي لا بيس كيف ما انا باغا. نشوف باغي عندي شي كونجي اخر. مازال عندي هادو وهادي. هادي ديجا دخلت كامله كونجي بجوج. هانيا خديت شي حاجه مشيت عليه باش ياخد لي جوج. نحاول نقص منه ندير واحد با كونتيني دونجونس. الوغ غادي كيبقى بحال هاك. الوغ هنا ما عنديش ديجا كونجي سي بون. لي كونجي عندي غير هنايا. الوغ هادي هي لا بيس ديالنا. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحلقه ان شاء الله. وقيلا طولت عليكم بزاف. كنضرب لكم موعد ان شاء الله في الحلقه القادمه ومع اون اوتر بيس. ما تنسوش دعمونا بلايك وابوني ان شاء الله باش نواصلوا. السلام عليكم.